كوينزي يا بنت الحرام، انا ما عارفاك انت بنت حرام. انا ما عارفاك، قال ابوك نكرك، ابوك فوراوي ابوك نكرك. يا بنت حرام، ما بتمثل الجنوب ولا بتمثل الجنوبية يا بنت الحرام، ابوك فوراوي. نمرة 2 راجل اللي كان عرسك قاعد في استراليا من اولاد ابيعي، شتمك يومتها ما خلى لك صفحة تنوم عليه، شتمك صفحة تنوم عليه ما خلى لك يا بنزين. نمرة 2 الراجل العجوز اللي حاسة حنكتيو ده ما من استراليا، انت داير عشان كيف تمشي استراليا؟ عشان تشوف عين حبيبك القديم. لكن يا اختي اقعد في الجنوب ده، استراليا كان مشيت فيها ما خلاص يا ويلك ويا سيد خشمك. دايرة تمشي استراليا عشان كده يوسف الراجل ده ما عشان حب، لأنه يوسف كتار يا يا يما يرس عملوا لك يا يما ذبحوا لك فيه خروف، يا تيرس فرش لك فيه وعرش لك فيه وجلسوا فيه الناس. إرس اللي بيعملوها يا يما من club ل club، إرس اللي بيعملوها يا يما ما بيشوفوا. ما تجي Freedom Hall، تعالي Freedom Hall، زفاف حبيب دي اختي باللي وشربي زماننا نحن سميرة غيروا لنا زفاف مرتين يا بنت. انت كمان ضربتي في النسبية يا اختي. انا ده مرة دندير الله، دندير الله، الله عارفه الناس عارفين يا اختي. كويس؟ انا داير اقول لك يا مبشرة يا جنى الزنا، انا قبل انا وريتك زي هزار، قلت لك اخبارك بيجيني واحد واحد يا جنى الزنا. انت جنى الزنا، جنى ما عقدوا على امك ولا ذبحوا على خروف ولا بهيمة ولا ماية يا يما ولا فرش ولا عرشة. ها؟ لكن أنا حقي يا أختي فرشنا وعرشنا وذبحنا وسلخنا. تعالنا حد السكن يا شرموطة مخيط، يا شرموطة مبربر، شرموطة يا يما الموسعة، شرموطة المعفنة، شرموطة ما عندها راس ولا قعار، شرموطة اللافة من ولايات لولايات، شرموطة اللافة من state ل state، شرموطة اللافة في رزقوب يا يما كايسة زبراي وما لقاو. يا اختي تعالنا حدثك اخبارك هتجيني واحد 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 يا ضرتي يا مرة طبيعي. وما علي، الحمد لله رضعت ذبوب بيه وريحت قلوبنا الحمد لله. يوم الراجل نياك حقك شتمك، انا ما عندي نياك بيشتمني، ما عندي راجلي بيشتمني، رجالي بيشكروني حبيبي، رجالي بيشكروني. يا رب اقول لك هنا والمنطقة اللي انت قاعدة فيها دي أنا عن الجوجل قريب برسون حتتلقي وما حتنسي والله العظيم. وانا امير حدنيك نيك في فيسبوك ده ما بخلي لك صفحة ما انيكو فيك، اركبك ركوب قلبه وعدله يا كوينزي. انت اول حاجة عندك بيت ركود، ركود بتاعت موت، انت منقوله. انا ما بتكلم مع شرموطه منقوله، الشراميط ما بيقتلوا، لكن انت شرموطه اللي قاعد تقتلي، انت شرموطه اللي قاعد تبيعي يا الناس برا بقروشك عشان يدقوهم ويقتلوهم. انت شرموطه ما نافعة. ها شرموطه لافه زي برج الهندسة، شرموطه يما زي جمجمه يا علموا فيك الا الدكاترة، شرموطه ما فيها طعم وما فيها نكهة، شرموطه مويه البلاعة بس، شرموطه النجسة نجس. انا اميره كان انا خليتك ابقى بيت حرام يا بيتي، وانا قلت لك جوبا حتلمنا، وانا من جوبا يلمنا انت حتشم عفان التيزي، تشم عفان التيزي لما جوبا يلمنا. وده انا امير علي، انا وريتك، ده انا امير علي وانا وريتك. مرة مقعدة هسه ده بيت القول وريتني ده بيت، بيت شنو؟ ده قفص الحمام وبرج الحمام، ده برج ساكت بيت الجداد، ده بيت. شوفي الشراميط اللي عندهم بيوت، شوفي الشراميط الفارسين بيوت وعرشين وضابحين، ما شرموطة زيك. يوم ده كويسي اسمك والله اسمك مشي بطريقة ما تمام. لما راجل الشتمك ده يا أخي عيب، راجل اللي نيفك يشتمك ده أكبر عيب. وروك الشتائم العالم كله سمع وكلنا سمعناه. كويس. وولد أبوك فراء وأبوك نكرك اسمك فاطمة. فاطمة فاطمة، أنت كان فاطمة أنا خديجة كوي. أنت كان فاطمة أنا خديجة كوي. كويس. وأنت لو بقيتي فوراوية بتحترمي نفسك. وكلام الفن راجل أمك أباك، راجل أمك نياق أمك أباك عشان الفن. وأمك لو ما شرموطة، لو ما شرموطة الشال ووداها لغاية دارفور شنو؟ تقولي شرمطة أميرة حقنا مشيت فلاتة وأمك فات دارفور. أنا حبايب حبايب حبيبتي، أنا حبايب، لكن ما عندي بنتي بغني، ما عندي بنتي عرى نفسها. حوز السي جاباتها كده في راس زبوب ما نفع، حوز السي في راس ميكروفون ما نفع، خوز الصفر راس بيانو ما نفع، خوز الصفر راس قطار ما نفع. شرموطة انت فشلتي، فشلتي ووقعتي، وقعتي يا عجوزة، وقعتي يا كبيرة، وقعتي يا جدة، ها؟ وقعتي يا جدة، انت جدة انت صغيرة جدة يا يوم دفعتي، دفعتي يا اختي، ها؟ انت دي دفعتي عديل. انت ما مولود ثمانينات ولا مولود تسعينات ولا مولود كم وعشرينات ولا مولود 17 ولا 18. بري يا يما ودونا سووا التيمان برضو ما بيتفرقوا. والشراميط قالوا بيعرفوا بعضهم من عيونهم ومن رموشهم. جيب لي امك لما امك فات دارفور وانا مشيت الفلاتة، جيب لي امك. شرموطة يا بنت شرموطة يا بنت النجس يا بنت الحرام يا بنت الزنا. انا ابوي تزوج امي بابقار، ابوي زوج امي بابقار، انا ما جينا زنا. كيف؟ ثم قال قطع مشاوير، ها؟ لما قطع المحيط ب8 ساعات ده، ها؟ كسومك ده فتشيلوها اركل يعني يخش فوقه. كسومك يوم يشيل الطيارات ويشيل الاقطار، ها؟ وكسك ده انا ما بعرف ده زي ضاربينه، شفتي بميج كوس وسعتي تقول ضربوك بميج زي ما ضربوك بزب. شرموطة اللي بتعملي الروج بزب، تسوكي بزب، تقومي بزب، ماسكة الزبوب يا رئيس الزبوب، ها؟ يا رئيس الزبوب ويا رئيس الميكروفونات. سادتي وسادتي من عمد رمح، سعادتي وسعادتي من عمد رمح، بناتي يالي دريندا دريندي درينزب درينكس، تعالوا كلكم أنا ببوسكم. هادي يا يما يعني كل ما نايق أفكارك ونايق جنتك، ها؟ أنا يا يما برجم برجم بجنتي، أما برجم you open the two door, back door and front door. You Lutia, you Sharmuta, you have two names. You have two names, Sharmuta, Lutia. بري يا يما بالدارفور فاطمة. أنا قلت لك يا فاطمة نتلاقوا بعدها ولا كنزي ولا كنزي، كنزي ده لقب، وبكرة بجيب اسم أبوك. فاطمة ده يا اسمك. أنا اسمها أميرة كوي، واسمها أميرة هنا إلى حليمة، حليمة كوي. هنا كلنا نمشي دارفور أنا وأنت. القصر القصر العجيب اللي يودي ما يجيب ودينا أنا وأنت وما يجيبنا. والله العظيم مرحوم قتل مرحوم، أنا وأنت ميتين جاهزين ميتين. تقولي كبري وتخلي كبري. أنت يا يما ولدك من زمان الرسول كان صبي، ولدك زمان الرسول صبي، حمامة عجوزة ولا بتكبري، قاعدة لينا كده. شفت magic، you magic, you not a baby, you not a child, you magic, you magic باسمك المعصب ده، قصك المعصب ده، بانجودك العامل زي خرطوش ده، وجودك عامل زي نخرة فيل. وليه شينة؟ أنا شينة؟ أنا أحلى من أمك وأحلى من حبوبتك وأحلى من أبوك الجابك.